كنصحك بلا ما تتفرج في هذا الفيديو الا ما كانش عندك القدره. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا هو اخطر ما كاين. صعيب صعيب بزاف، لانه فيه هذوك الناس اللي ذكرنا من قبل، عدد كبير ديال دوك الناس محطوطين هنايا ساكنين في هاد القصر هذا. سنوات ما بقاش مسكون. تبعوا معايا الرحله. تحياتي. الصراحة ما نقدرش نجري بالليل، لانه بالليل مكان غير صالح تماما للاستكشاف ولا للتصوير. هذا المكان كانوا ساكنين فيه الجدود قبل من القرن 17، يعني حوالي 400 سنة تقريبا، ودابا راه ساكنينو غير هذوك الناس. صراحة نقدر في اي لحظة تقدر تتعرض لشي حاجة ماشي هي هذيك، في اي لحظة، لانه خطير خطير صراحة تجي لهاد البلاصة هادي. انا راه جلدي مبورش من ناحية الكنوز، فيه الكنوز، فيه بزاف ديال الحوايج. شوف غير البني القديم شحال هادي، شحال من سنة، القرن 17، راك حاسب شحال. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الخوت بير عمرو مئات السنين. لو كانوا كيبانوا لينا دوك الناس، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لو كان شفتو البير كيفاش غيكون بهم. ممكن يكونوا في جنابنا، ممكن يكونوا هنا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جلدي راه مبورش الدراري داخل هاد البلاصة ماشي سهل، مهجورة تماما 100%. بداو كيتخيلوا ليا شي حوايج الدراري ماشي هما هذوك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هنا شي حاجة محفورة. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان. الدراري راه دابا كاين شحال من واحد كيشوف شي حوايج ما كيشعرش بالخطوره ديالهم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله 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 الله. شنو دابا هاد الحفاري بحال هادو؟ ما عرفتش شنو كيتقلب بنادم. شوف شنو كاين هنا، شنو هي هادي؟ كانت مسدودة، شي واحد جا قلب جبد شنو كاين، حيت كانوا في واحد السنوات كيجيو الناس بآلات وكيبحثوا. هنا في هاد الضبط في هاد البلاصة هادي مهزوجة شي حاجة. هاد الحجرة راه خارجة من تحت الأرض، هادي وهادي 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 وهاديك، شنو هذا؟ سحلية وهاديك، كلشي هادو خارجين من تحت هاد البلاصة هادي اللي نبت فيها هاد اللعيبات هادو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الناس كانوا ساكنين بحال في دار وحدة، كانوا متعاونين، يعني التعاون التآزر، يعني كل الصفات الزوينة كانت هنايا، كيتعاونوا كلشي، شي خدام شي، المهم كل واحد كيدير شي حاجة، وساكنين وواكلين وشاربين. المهم هاد البلاصة راه كترجع للقرن 17، حوالي 400 سنة تقريبا، مني جا واحد الواد هو اللي دا هادشي كامل ورجعو بحال هكا، والناس كلشي تقريبا جاية 50 سنة تقريبا دابا اللي باش الناس هجرات البلاصة هادي. كيفاش كتخيلوا هاد البلاصة هادي بعد 50 عام غتكون شنو غيكون فيها؟ الدار اللي كانت تولي خاوية من البشر، لا قرآن لا والو، كيفاش كتخيلوها تكون؟ الدراري جيت اختاريت نصور في النهار باش نتحكم في زمام الامور، لان الليل صعيب صعيب صعيب. دابا هاد البلاصة هادي واخا حنا كنشوفوها بالنهار هكا، هما كيشوفونا ولكن حنا ما كنشوفوهمش. شو جلدي كيداير، شوف حنا ما كنشوفوهمش. يعني هاد البلاصة هادي لو كنا كنشوفوهم غادي تخيلها بحال هاد الصورة الافتراضية اللي خارجه بالذكاء الاصطناعي. نعاود لكم القصة اللي كنسمعوا من عند الاجداد، كيفاش كانوا كيتعاملوا مع هاد المخلوقات الاخرين حتى نخرج من هنا. الصراحة ما غاديش نقدر نبقى نعاود بداكشي كيف ما هو سمعناه، صعيب شوية الصراحة، ما سهلاش، لانك دابا ممكن تكون دايرين بك واحد الالاف ديال، راه شوف اقسم بالله الا كاينين الناس تقاسوا بهم. انا مبغيتش نقول شي كلام اللي خارج على السيطرة ولا، انا شوف ما كنخلع حتى شي واحد في هذا الفيديو هذا، فقط جيت نكتشف البلاصة ونشوف ونصورها ونبينها لكم بان راه كترجع لواحد العدد ديال السنين، 400 سنة، القرن 17. زائد انني غادي نعاود لكم كيفاش كانوا كيعيشوا الجداد ديالنا. انا الوالدة كتعاود ليا شي حوايج راه انت ممكن تقول هذا الشيء ماشي حقيقي، هذا الشيء غير صحيح، هذا الشيء ما كاينش، مستحيل. ولكن الا عشتيه غادي تعرف بانه وغادي تشعر بانه حقيقة. هنا راه ما كيدوز منو حتى شي واحد، قليل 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 اللي قلبه قاسح. الصراحة الدراري الناس القدام، واحد الحاجة اللي عجبتني هي انهم عندهم المسجد ديالهم حتى هما. هذا ما بقاش مسجد، غنوريه لكم دابا، ما بقاش مسجد ولا مكان خالي، يعني حتى هو ممكن يكون فيه هذوك الاشخاص. انا نكتشفوه. بسم الله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الاخوان بير هو باش كانوا كيجبدوا الماء، باش كانوا يتوضاو. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شوفوا البير كيفاش داير، راه الدراري راه شوف لو كنتي كتخيل هاد البلاصة هادي كون كنا كنشوفوهم غادي يبانوا لينا، ولكن الله عطاهم هما القدرة يشوفوني. دابا انا يقدروا كانوا كيشوفوني 100%، ولكن انا ما نشوفهمش. الاشباح بعبارة اخرى. نكملوا المسجد كيفاش داير. هذه بلاصة ديال الصلاة، هذه بلاصة الامام، هذه الصومعه هنايا. هذا هو المسجد الصغير، هنايا الرجال اللي كانوا كيصليو تقريبا غالبا الكبار في السن. هادو المراحيض عزكم الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ها المراحيض ديالهم، هذه واقيلا بلاصة الامام، ما عرفتش هذه ديال اش كان دايرين. ديما كتكون الشجرة حدا المسجد في القديم شحال هادي، هي تبان لكم من هاد الغيرانات. ها مرحاض 2 3 4 5 5. هنا ما عرفتش هو كان مرحاض ولا غالبا غيكون مرحاض. المهم هذا كان جامع الناس القدام. الصراحة هاد البلاصة هادي راه بزاف ديال الناس عارفين بان كيكونوا فيها الكنوز. اصلا شحال من واحد كيقول لك اشنو كاين في قديم، اشنو كان. انا ما نقدرش نحكم على الحقيقة شنو كاين شنو كان. ان اصلا هنا دابا راه شو البني قداش كان، بحال مثلا 20 لوح 30 ديال التراب طاح، هادشي كلشي غيتغطى ما غاديش يبقى يبان. المهم هذا هو الجامع، هاد البلاصة ما عرفتش ديالاش. بالله مش تراجع، لا حول ولا قوة. البلاصة راه الا ما كنتيش في الليل الناس السكان ديال هنايا حتى شي واحد ما يقدر يدخل لك هنايا، حتى شي واحد. علاش؟ انهم عارفينو مكان مملوء بدوك الاشخاص، دوك المخلوقات، راكم عارفينهم الاشباح بعبارة اخرى. ما بغيناش نضيعوا هذا المجهود بكلمه واحدة باش ما يضربش الفيديو. الدراري ما بغيتش نكتشف البلاصة كاملة لان البلاصة ما صراحة ما كتسمحش بالاكتشاف. شوف هنا شنو كاين. فوالا البلاصة دزنا منها، هنا دزنا منه. واحد البير ما عرفتش فين عقلت عليه حتى هو كان. ها انت بلاصة خاليه، الحمام كيبين لك على ان البلاصة خلاء. ها انت ولولولول. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله العظيم. ها انت كلشي ولا غير هكا. هاد البلاصة في الليل شوف فين تبان شي مغامرة ديال بن نسناس. هاد البلاصة خا يبان لك على انها هكا بحال هكا ضاويه وهذا، ولكن راه une fois تسمع الناس اشنو عاشوا هنايا، اشنو كانوا كيواجهوا، وتشوف المكان كيفاش داير بالليل، غادي تشوكا، غتحبس، ما غاديش تقدر تجي ليه، ما غاديش تقدر تجي ليه. واخا كيبان لك هذا المكان الطبيعي هذا هنايا وكيبان لك خضريه، ما راه هنا حاجة اخرى. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام يا الدروج، هذا دروج دابا هادشي صافي مشى. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دابا راه كاين بزاف ديال الناس كيسحب ليهم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قبيلة راه كنت في هذيك البلاصة، والله الا اللحم ديالي تشوكا، حق الله العظيم، بلا كذوب بلا نفاق، راه وريتكم. ها انت كلشي المكان خالي خلاء. السلامة يا ربي. هذا الفيديو هذا راه ضارب عليه 700 كيلومتر، واخا هذه بلادي، انا عشت هنا، والدي عاشوا هنا، انا تزيدت هنايا زاكوره. البلاصة ضارب عليها كيلومترات باش نبين لكم الحقيقة. باقي ما عاودتش لكم على الامر، جدودنا كانوا كيعيشوا. ها انا بديت كنعاود اللحم يبدا يشوك. كانوا غير كينعسوا كيسمعوهم كيجبدوا في البير. هادشي راه حقيقة والله، كيف ما عاودوه لينا كنعاودو، كيف ما عاودوه لينا جدودنا. هما ماشي منين كينوضوا يقلبوا ما كيلقاو والو، كيسمعوا البير كيتجبد، كيسمعوا بالماع ديالهم كاينه خدمة بهم، كاين شي حد كيحركهم، شي حد كيدير لهم شي حاجة. ومنين كينوضوا يقلبوا ما كيلقاو والو، كيلقاو كيف ما داكشي هو. كيسمعوا الحس ديال البير جتك جتك جتك، حيت كانوا كيديروا الماء كيطلعوه غير بالجراره، غش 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 غش. هادشي الناس اللي عاشوا في هاد البلايص وجيت تسولهم راه يخبروك بالحقيقة، ماشي الناس اللي عاشوا في المدينة وهذا والضو. راه حتى داكشي قبل 20 سنة والناس كانوا كيعيشوا هادشي هنايا. تقدر انت تجي دابا تدخل بلا وضوء بلا قراءة القران لشي بلايص نحلف عليها حتى تصاب بهم، لان هاد البلاصة كتعتبر خطيرة بهم. واخا دينا دابا شوف، قبل ما نجي هنايا راه كنت كنقرا الحمد لله سورة البقرة يوميا، كل نهار كل نهار، ماشي كل نهار. المهم جدودنا قال لك اي حاجة كانوا كيخدموا بها كتسمع، كيحركوا بهم، كيحسوا براجل داخل هادو العيالات، ومنين كيجي يقلبوا ما كيلقاو حتى شي حاجة والو. كاين اللي ما كيامنش بهاد الحاجات، ولكن الا سمع دوك الناس كيعاودوها وكيقول لك ها شنو كيوقع، ها شنو كيوقع، راه كانوا كيخدموا بالماعن ديالنا وكيديروا هادي وكيديروا هادي، وواحد يجي يقول لك لا راه داكشي كذوب، خصك تجي تشوف هادشي بعينك وتجي تكتشف البلاصة ودخل ليها بالليل. يعاودوا لك قبل يقول لك اشنو كان تيطرى لينا واشنو كيطرى لينا في هاد الديور هادو، في هاد الديور هادو، في هادو اللي كتشوفوا جنابي. الناس كانوا عايشين معاناة ديال بصح مع الجنون، غير كي يدي غير كيتفض غير كيسالي وصافي، ما كانش الضو شحال هادي، كيمشيو ينعسو كيسمعوا التغرغيش، مرة بالحاسي، مرة بالمواعن، مرة كيجي يحركوا بهم الفراش، مرة راه الصراحة شوف مشات ليا كاملة الهضرة اللي كنت باغي نقول، اللي عاودوا لي على جدودي كاملة، لان معلومات كتعتبر منقوله على الاجداد. بغيت نعاودها مشات ليا كلشي، نقدر نزيد شي حاجة في كتابه ثاني الا تفكرت كلشي، ان كلشي الصراحة مشى ليا دابا ملي دخلت هاد البلاصة هادي، كنت باغي نعاودها فيها ولكن راه مشى ليا كلشي.